بما قسمته لك أرحت قلبك وبدنك وكنت عندي محمودا، وإن أنت لم ترضى بما قسمته لك فوعزتي وجلالي لأسلطن عليك الدنيا تركض فيها ركض الوحوش في البرية. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى ناس في الدنيا؟ يا رب تكونوا دايما بألف خير انتم وكل حبايبكم. النهاردة ان شاء الله قلت بقى بعد غيبة ارجع بفيديو بقى ايه يكون تقيل كده. بدأته بدهان، اوريكم دهان الأوضة بتاعتي. انا طبعا دهنتها بنفسي، جبت الجردل دوت هو نوعه سكيب، وجبت الرولة الكبيرة ديت تمنها 25 جنيه، والرولة الصغيرة دي كانت موجودة عندي وكنت شاريها ب10 جنيه. واشتريت اللون الجملي، وكمان اشتريت هي زي بودرة كده بس سايلة، يعني بتلمع، لان الدهان اللي انا جايباه دوت جايباه مط مش لامع، لان طبعا انا لقيت اللامع يعني غالي جدا ب700 وشويه، ب600 وشويه، او داخل في 700 كمان. فقمت لا قايله ده كتير قوي عليا، فقمت جايبه العبوه دي تقريبا عامله 200 وشويه، انا مش متذكره جامد والله. المهم طبعا انا الكيس تقيل، وانا خايفه ان انا مثلا يعني مش عاوزه ان انا اضغط على الكيس عشان ما يتقطعش وكده. فالمهم قطعت الحته ديت وقمت مفضيه في الجردل وبدات اصور تاني. فضيت تقريبا 3/4، يعني قولي مثلا هما 8 كيلو ونص ده الصافي بتاعه. حطيت قولي مثلا 5 كيلو ونص، لا حطيت 4 كيلو ونص، لان زودت بعد كده في الوش التاني. وقمت بقى حاطه اقل من رتل ميه، يعني رتل ميه ناقص شويه صغيرين، يعني شويه صغيرين خالص. وبدات اقلب. انت برضو هتحسي بيها ما يبقاش خفيف كده، يعني يبقى متوسط في السمك بتاعه. المهم بدأت اقلب. طبعا لازم تقلبي جامد جامد، لازم يختلط كويس مع بعضه، وكل ما تحس ان هو محتاج ان انت تزودي له ميه زودي له ميه. ولازم ما يبقاش لا تقيل قوي ولا خفيف قوي، يبقى متوسط كده في السمك بتاعه. طبعا انا اديت للاوضه بتاعتي وشين، ولما لقيت انها مثلا فيها حاجه خفيفه كنت بالرولة كده، وبقوم رايحه مديها في الحته اللي محتاجه، بس بديلها كمان وش. المهم حطيت اللون الجملي. طبعا انا كنت عايزاه اوف وايت، بس هو اللون اللي طالع معايا جميل قوي برضو. الوش الاولاني اللي انا اديتهولها لقيت اللون غامق، مش زي ما انا عاوزاه، كان طحيني. يعني لا طحيني، لا انا مش عاوزه اللون دوت. فطبعا انا عالجت المشكله ديت، وهقول لكم عالجتها ازاي. طبعا انا بحط اللون، لازم ان انتي تقلبي كويس جدا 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 علشان اللون يختلط مع الدهان. طبعا الدهان ده بلاستيك مط مش لامع، وعلشان انا اخليه يلمع مثلا، بس طبعا ما بيبقاش زي اللمع برضو، جبت له بودره سايله كده بيقول تقريبا عليها ديجيتال او حاجه، حطيتها قلبتها في الوش التاني مش الاولاني. طبعا دوت كان اول وش، ودي كانت اول مره في حياتي امسك رول الدهان. فمعلش بقى لو اي حاجه هتظهر في الفيديو فسامحوني بقى المرات دي. كانت اول مره في حياتي امسك رول الدهان، وبصراحه هي تقيله. فانا بجد شابوه للناس اللي هي بتدهن، لانها يعني كانت تقيله في الوزن، فوجعت لي دراعتي جامد والله. فيعني بجد ربنا يعين كل واحد على لقمه عيشه. المهم بدأت بقى ادي الوش الاولاني اهوت زي ما انتوا شايفين معايا كده، يعني بتتنقلي بالرولة يعني بالراحة علشان ما تلطعيش الحيط زي ما انت شايفاني بدهن كده. طبعا انا مش خبيرة قوي يعني، بس شفت فيديوهات لناس بيدهنوا. ده كان اول وش بوريهولكم اهو. طبعا كان اللون الازرق لسه باين، وكنت حطيت لزق كده على اللي هما الوشاش بتاعه الكهرباء برضو عشان ما تبوظ. طبعا انتوا اكيد ملاحظين ان اللون الازرق لسه موجود. طبعا انا مرضتش بقى ادوشكم بالدهان كله، فقمت مورياكم على طول الوش التاني. طبعا واضح جدا الوش التاني اهوت ان الدهان الازرق ما عادش باين، بس كنت لما بلاقي انه محتاج حاجه بالرولة كده وبمشي. طبعا بوريكم الارض انها اتبهدلت جامد جامد جامد، وبجد تعبتني في الغسيل بتاعها. فبدأت بقى ديت اللفة بتاعتي هي سلك،
بدأت ان انا اغسل بيها كويس جدا. حطيت مية كتير طبعا، يعني غرقت الدنيا مية، وبدأت بالليفة السلك ديت ان انا اغسل الارض، والحمد لله بفضل ربنا سبحانه وتعالى الارض راحت تلمع وزي الفل. طبعا انا ما قلتلكمش ان في الوش التاني ان انا ما حطيتش لون خالص، كنت المفروض احط لون تاني، بس طبعا انا لقيت اللون غامق فمرضتش احط لون، وحطيت اللي هي البودرة اللي هي الفض دي على الدهان. وكنت بقلب كل شوية، كل ما باخد بالرولة على الحيط بقلب كويس، علشان طبعا البودرة الفض دي بتنزل تحت في القعر. المهم خلصت الاوضه وريتها بعد ما نضفتها وخليتها زي الفل. بدات بقى انزل الستاير بتاعتي، لان بصراحه لقيتهم كانوا مش نضاف خالص، فقلت بقى لا ما بديهاش، انا بنضف بقى تنظيفه الشتاء العميقه، انزل الستاير بالمره علشان تبقى نضيفه هي كمان. طبعا ان شاء الله انا يعني شاركتكم فيديو كده بسيط علشان برضو ما اطولش عليكم، وان شاء الله هننزل بقى ببقيه تنظيفات الشتاء بمشيئه الرحمن. طبعا زي ما انتوا شايفين اهوت نزلت الستاير اللي في الريسبشن بتاعي. طبعا الستاير دي تقيله، فكانت يعني الله المستعان، يعني بجد الواحد برضو مش عارفه ايه اللي حصل يعني، بس الحمد لله على كل حال. طبعا احنا ما صليناش على سيدنا الحبيب في الفيديو، فنصلي اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. طبعا نزلت كل الستاير هي اللي في الريسبشن، وطبعا لما حطيتها في الغسالة ولقيت المية مش نظيفة، فقلت لا انا هنزل بقى كل الستاير اللي في الشقة علشان اغسلها هي كمان بالمرة. حطيتها في الغسالة وقلت بقى النهاردة بقى يوم تعب بتعب بقى اما ابدأ في غسيل الركنة بتاعتي، لانها بجد انتوا هتنصدموا من شكلها. طبعا انا ما غسلتهاش، انا طبعا كنت جايباها جديدة، طبعا انتوا هتشوفوا المنظر اهو. قلت اما انفضها تنفيضة كويسة جدا، وبعدين ابدأ الاول بعد كده بغسلها، عشان طبعا ما ينفعش ان انت تغسلي الحاجة وانت ما نفضتهاش، واكيد بيبقى فيها تراب، فاكيد ده هيضايقك في الغسيل. فبدأت ان انا طبعا انا بوريكم اهوت ان هي مش نظيفة خالص، وطبعا اكيد واضح لكم البقع ومنظرها، فمعلش بقى على المنظر بتاعها، بس انا حبيت اوريلكم قبل وبعد، واوريلكم الخلطة بتاعتي اللي خليتها بالشكل ده. طبعا دول تقريبا يجي 6 لتر مية، حطيت عليهم نص كوباية برسيل جل اللي انتوا شفتوه دوت، وحطيت كوباية كاملة كلوركس الوان، وحطيت نص كوباية بريل شركات من اللي انتوا شايفينه دوت، او اي بريل متوفر عندك، مش شرط يعني ما تلتزميش بحاجة مش موجودة عندك، اللي موجود عندك مشي بيه. بس حاجة اساسية في الخلطة ديت ان انت تحط كلوروكس الوان، لانه بينضف جدا ما شاء الله تبارك الله بجد. المهم طبعا المية دي مش مية ساقعة من الحنفية، لا المية ديت سخنة على قد ما ايدك تستحمل، حطي مية سخنة. وطبعا الفرشة اللي انا بغسل بيها دي فرشة سيليكون مش بلاستيك، سيليكون، فهي بتحافظ شوية على الانتريه بتاعك او الركنة بتاعتك. طبعا انا كنت شاريها من فترة ب10 جنيه، هي دلوقتي بقت ب15، فهي لو قدامك هاتيها، دي مش هتبوظ لك لا الركنة بتاعتك ولا الانتريه بتاعك. طبعا زي ما انتوا شايفين كده انا مزودة المية، لان هي بجد كانت مش نظيفة خالص، يعني وسخة جامد. فقلت لا مش هينفع بقى ان انا اقلل ميه، لا انا هزود الميه. وطبعا انا هنشفها، يعني تنشيف مش كتير برضو، على قد ما قدرت انشفها من الميه. وبعد كده بقى قمت مشغله المروحه عليها. طبعا قبل ما نعمل اي حاجه بقى تسمي الله، علشان حتى ربنا يبارك لك في الحاجه اللي انت بتعمليها، وربنا يبارك لك في صحتك ان شاء الله. طبعا سميت الله الاول، وبدات بقى ان انا اغسلها. بسم الله ما شاء الله، هي بعد الغسيل دوت بجد انا يعني تعبت والله جامد. فالحمد لله، يعني انا صبحت تعبانه والله بجد، لان هي خدت مني مجهود جبار جبار جبار. بجد خدت مني مجهود جامد في غسيلها، لانها ما كانتش نظيفه خالص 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 زي ما انتوا شايفين معايا كده. فربنا يدينا الصحه والقوه، ونعمل في بيوتنا اللي احنا عاوزينه يا رب. طبعا انا يعني على قد ما بقدر بدعكها علشان تنضف، والحمد لله النتيجة مرضية جدا جدا بالنسبة لي، الحمد لله رب العالمين. طبعا ده من فضل ربنا عليا سبحانه وتعالى، الحمد لله رب العالمين. طبعا لو انت عندك فوطة، دي كانت قماشة حلوة عندي، حسيت انها بتشرب المية شوية، بدأت ان انا امشيها على الركنة بعد ما غسلتها كذا مرة بالفرش،
ده تنشيف، يعني انا بحاول انشف الميه اللي انا عاملاها دي. بالقماشه ديت قعدت انشف الركنه طبعا بيها على قد ما قدرت. وطبعا كنت جايبه بتاع حله ستانلس كده كانت عندي، مليت نصها ميه عادي من الحنفيه وقمت حاطه. طبعا انتوا شايفين هي منزله يعني منزله في الميه. فالحمد لله رب العالمين، يعني النتيجه مرضيه الحمد لله. طبعا على قد ما قدرت كنت بحاول انشف، والحته اللي كنت بلاقيها مش نظيفه كنت بقى بضغط برضو بالقماشه اللي معايا ديت علشان برضو تطلع. وان شاء الله انت هتجربي الخلطة ديت وهتعجبك بمشيئة الرحمن. بس طبعا المية لازم تكون سخنة، ما تبقاش من الحنفية. يعني على قد ما تقدري خلي المية سخنة، يعني برضو ايدك ما توجعكيش برضو من المية، لا على قد ما تقدري بس وتستحمليها كده، خليها دافية سخنة شوية. طبعا انا وانا بعمل كل شويه الميه نزلت على الارض، وطبعا بنزدحلق وولاد الصغيرين بيزدحلقوا، فقلت اما اخدها مسحه كده بالشرشوبه. بدات بقى في الناحيه ديت بعد ما نشفت الميه اللي كانت واقعه على الارض. وطبعا دي يعني ما اقولكمش خدت مجهود برضو. طبعا كأي بيت مصري اصيل لازم نلاقي دبابيس مترشقه في الركنه في الانتريه، اكيد كل بيوتنا كده اكيد، يعني اللي فيها بنات. او انت حتى لو انت جايه من بره طالعه سلم زي كده، بتقول مثلا حاطه رشقه دبوس في الركنه وانت قاعده كده. نصلي على سيدنا الحبيب تاني. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. طبعا انتوا شايفين اللي نزل على الارض من الركنه. طبعا الحمد لله رب العالمين يعني. فمش مشكله، هنمسحه تاني برضو مش مشكله. بس بجد الحمد لله الحمد لله يا رب، فضل ونعمة من ربنا سبحانه وتعالى. النتيجة مرضية بالنسبة لي، والركنة ما شاء الله نضيفة جدا الحمد لله. طبعا انا بنشف المية هوت اللي وقعت برضو علشان ولاد الصغيرين ما يزحلقوش فيها او انا. طبعا دي ما كانتش المسحه الاخيره، يعني معلش بقى علشان صباعي مدارع على الكاميرا شويه، انا كنت ماسكه بايد وبصور بايد. الكلام دوت كان بالليل متاخر، ممكن كانت الساعه 1:30 بالليل او 1:15 تقريبا. قلت بقى انا خلصتها، شغلت المروحه بقى على اعلى سرعه، بوريلكم اهوت اللي انا بعمله، وسبتها شغاله بقى للصبح. الحمد لله نشفت. طبعا النتيجه واضحه بالنسبه لكم الحمد لله رب العالمين، مفيش بقع، الحمد لله نظيفة وزي الفل. بجد بجد الحمد لله نظيفة زي الفل، شمعة منورة الحمد لله. البقعة طبعا اللي كانت فيها ما عادتش موجودة. جرب الخلطة دي وهتدعي لي ان شاء الله. المهم تاني يوم بقى على العصر كده قمت طبعا كنت منشرة هدوم، فقلت اما لمها بقى معاكم. وطبعا كانت الاحبال مليانة هدوم، قلت اما لمها ونشر بقى الستاير بتاعتي. كنا تقريبا بعد العصر، يعني بعد العصر على طول، يعني مش متأخر. وكنت طبعا ناوية انزل لكم حاجات تانية في الفيديو، بس لقيت ان الفيديو هيبقى طويل. وطبعا انا شفت منظر، انا بنتي ندهت لي بتقول لي الحقي يا ماما تعالي شوفي المنظر ده. فقلت لها بس خضتني بجد والله. قالت لي تعالي بس شوف المنظر ده، هبقى انزل لكم الفيديو، ويا ريت اللي يلاقي لي حل يقول لي عليه في الكومنتات. طبعا لو وصلت معايا لحد هنا ما تنسيش تشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس على الكل، علشان ان شاء الله اي فيديو انزله يجيلك اشعار بيه. وطبعا ما تنسيش اللايك الجميل من ايديكي علشان ان شاء الله الفيديو يترفع، وباذن الله يعني ربنا يقدرني بس ان انا التزم في الفيديوهات وانزل لكم ان شاء الله فيديوهات تشجيعية وتحفيزية. احنا طبعا بنتشجع من بعض وبنعلم بعض، دي حاجة ما فيهاش اي مشكلة. لو في اي حاجة انتوا محتاجينها قولوا لي عليها في الكومنتات، وانا تحت امركم في اي وقت. طبعا احنا كل اللي في القناة متابعين مش متابعين هم اخوات والله، وعلى راسي من فوق. وطبعا يسعدني ويشرفني لو في متابعين جدد، هم طبعا اخواتي وبنانيتي الحلوين. وطبعا احنا بنتعلم من بعض، يعني بشارككم اللي انا بعمله مش اكتر من كده. وطبعا يعني اتمنى من ربنا ان انا افيدكم باي حاجة ولو بسيطة. طبعا زي ما انتوا شايفين كده انا بنشر الستاير اهوت، وانا اكتفيت بصراحة في الفيديو لحد كده.
من المنظر اللي انا شفته بجد، يعني كان منظر بشع ويخض. هنزل لكم ان شاء الله فيديو بيه، ويا ريت اللي يقدر يقول لي على حل ليه يا ريت يقول لي من فضلكم. طبعا ما تنسيش تحط اللايك طبعا، يعني اكيد يعني اللايك مش بيكهرب ولا حاجه والله. انت تعملي كده وتك بس كده هتلاقيك عملت لايك، او يا ست تعملي ديسلايك اللي يعجبك براحتك. طبعا الستاير ما شاء الله كانت نضفت، يعني حتى لو هما اكيد شويه تراب يعني مش اكتر من كده، لان طبعا انا في الرابع وفي تراب كتير مش عارفه بيوصل لي ازاي بالمنظر دوت. فطبعا الستاير شكلها نضيف وجميل قوي طبعا بعد ما اتغسلت. قلت بقى يعني تنظيف عميق للشقه، فقلت لا لازم الستاير بقى تتغسل. وطبعا في الشتاء يعني انا بحب الشتاء جدا على فكره، انا من عشاق الشتاء. الشتاء شغله حلو قوي على فكرة، مش زي ناس كتير ما بيقولوا، بس يعني ايه كل يعني هو كل واحد حر. المهم قلت بقى يعني في الشتاء برضو بيبقى فيه تكتكة وسقعة وكلام من ده، فلازم الشقة بتاعتنا تكون نظيفة ومكنونة. طبعا انا ابني الصغير دايما بيقعد على الارض، فقلت لا ما بديهاش بقى لازم افرش السجاد وكده. وطبعا انا كنت غسلت سجادي، وان شاء الله هوريكم فرش الشقة برضو بمشيئة الرحمن. يحيينا ويحييكم ربنا، قولوا امين يا رب العالمين. اسيبكم بقى في رعاية الله وحفظه. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.